اهلا وسهلا ومرحبا. غناية تاع الاخضر ياه. جابر واسع الله يبارك. الله يبارك. بصح مخولين. اخوانهم ايه. اخوانهم زينين. زينين. اللي هي يشكر فيه نسيبته الشيخ. ها وش اللي؟ صح. عطاونا 35. يا اصبر ايه هذه الخريده هذه عطاو 35 وفيها محرك سيالو. غاز. سيالو essence gaz. اه. ها يا ربي اذا الغاز ما فيهاش وقيل. ما فيهاش. شوف تي ما فيهاش، روح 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 ما فيهاش. Essence برك. خريطة تاع واحد زوالي. خريطة تاع واحد زوالي يقضي بها صوالح. وجهتها وجه ثالث ماهيش لي فور. الزينة راها ب 65. هاي. هاي روح هاك شد الشيخ. اروح حمزة هات لي رقم الهاتف تاعك. هذه essence gaz. 06 06 58 27 74 93. عيطوا له على هذه الله يحفظكم، هي والاكسبريس. اهدى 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 اهدى. Essence gaz فيها moteur R20 يا كليو ذبانه خيرات ثاني زين الله يبارك. هاي عيطوا لمولها ربي يحفظكم ان شاء الله. لافيو خلاص سلس انها قولوا بقاش نوض. ايه باطي ذاك من جبتوه ذاك تاع ماذا؟ هذا شنو وصلت به؟ ايه نوصل به خلاص. هذه ربحتها. ايه معليش كروسه جديدة الله يبارك. كروسه ما شاء الله. انا نعطيك تشوف الباب هاك، نعطيكم ال garantie على لهنا الجدلات السطحه فيها حزام soubassement على برا، موتور فيها الله يبارك. افتح capot شوف افتح. هذه راكم كعرف فيها تنوض الاخرى قفله الحمراء ضربتوها ما ضربتوهاش؟ لا ما ضربتوش القفله الحمراء ما تنوضش. افتح لي هذه، افتح لي الله يفتح عليك. افيو زينة خيرات ربي كاع، série تاع رواد موتور وباطه la suspension قرعه الغاز الماشي ثاني. افتح افتح. لا كنوريكم ال défaut ات اللي فيه. ال défaut ات اللي فيها batterie جديد، هذا défaut. جدلات هنا ما فيهمش الرشاوه، هذا défaut. La toute بالغاز، هذا ثاني défaut زين. الموتور يدور شعره، هذا ثاني défaut ثالث. موتور باطه la suspension خيرات ربي كاع. عزيزي المشاهد شاهد وتمتع. تاع زوالي يقضي بها صوالحو. صالوها زين خيرات الله يبارك. خيرات الله يبارك. فيها disque تاع اعمال باش الحياة. ها فيها disque تاع اعمال، فيها مش عارف الحياة، فيها disque تاع اعمال ثاني معاها. Disque تاع اعمال بهذا. ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه مليحة 2005 جهدها وجهد حالها تاع واحد زوالي قلت لكم يقضي بها صوالحو، تفرح بها نسيبتك ثاني ترفد نسيبتك. جاي كان جاي سوبر 5، سوبر 5 essence gaz. اصبر نفتح لكم تشوفوه. Deux portes essence gaz ثاني الله يبارك فيها ال facilité ثاني. الموتور يدور شعره، جدرات ها الدقادق تاعها شوف كي دايرين. رشاوه ما كانش الرشاوه، ريحه الرشاوه ها ما كانش الريحة ما كانش مش حتى تشوف. موتور يدور شعره، deux portes فيها قرعه الغاز 2021، قرعه الغاز 2021 جديدة، قرعه راكبه double V. الطريق يمشي على روحه، طريق ثاني والله ما خلاف ثاني تكل عشا يفور. هاي عزيزي المشاهد هذه راهي عندنا هنا في ال parc فيها ال facilité ثاني. كليو كلاسيك 67 مليون وفيها ال facilité essence gaz، essence gaz وفيه القفله الحمراء هذيك اللي راكم تشوفوا فيه. طفيها طفي القفله الحمراء هذيك كي تعود تنوضوا نوضوا بهذه، هذيك تاع البومبا برك صحيح. هاي 67 مليون فيها ال facilité. الرخايده هاج الله غير رخايده هاج عزيزي المشاهد. بعد هاك تشوف انا نصورها كليو كلاسيك 2000 شاهد وتمتع مع كليو كلاسيك. ايه خيرات ربي الله يبارك. صح كاينه 405 هذه 25 مليون. السبوعه تلاقاو على 405 هي بنيه. Oui صح وراه تاع من هذه. هبه نمشوا ولا نقعدوا؟ ارواح يا طفله ورا مولا هذه ما طلعهاش هذه صح. روح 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 صح صح هيا روح. هيا ذاك نبدا بالخرده تاعنا. قال لك لا لا هذه 55 البيع تاعها. ورا مولا هذه وراه طلع طلع هنا تاعنا شحال هذه؟ 31 31 مليون برك. مليون تاع الطريق. ايوا هيا روح خيرات ربي خريده. خلي له مليون. جهده وجهد حالها. اروح اعطينا الفرد وراكم الفرد. 39 برك. هذه قال لكم عطاو 39 مليون برك. صوت غاز. وهنا ما سوم. يا الفيديو هذا ياك مقع على هذه دوسو ارض زويت هذه. الحمد لله كي ناض، الحمد لله كي ناض. هات رقم صفر ورا مولاها، ارواح المعلم ورا مولاها. اروح اروح طلعوا نمر تاعك. اروح طلعوا نمر 75 0 7 75 0 7 75 51 12 24. هاي خلاص هذا هو النمر. عيطوا له ربي يحفظك. هذه هي وينه 35 فيها ال facilité. هذه عطاو 67 مليون. كاينه هذه كيا ثانية الله يبارك، كيا الله يبارك صبيغه ما فيهاش، البيع تاعها 50 مليون برك. essence gaz فيها قرعه الغاز جديدة 2021، موتور باطا la suspension ما عندك ما تخلط. هاي صح. هذه قلت لكم 35 وفيها المساعد. روح ابوي روح روح. صح. هيا روح. الماروتي هذه هي وين؟ الماروتي عطاو 37. عطاو 37 والبيع 42. روح. وراها الاخر، وراها مول عقب هذيك بان طلع هذه. هذه تاع منها؟ طلع روح. طلع هذه. وراها موله. اروح. مازوت ولا essence دي؟ essence un quart. ايه هات لي رقم هاتك، شنو عطاك فيها؟ عطاو 96 وصادقوني هنا ليه. عطا صادقوكم على 96 مليون. 0 066 066 06 06 90 90 16 16. عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. واش راه فيها سبيق هذه؟ فيها الباب و console arrière فوق الروضة. ايه essence. افتح شوف ال capot نطلع المحرك قبل. المحرك معاود جديد عندو شهر. لكم الموتور معاود جديد عندو شهر. افتح الله يفتح عليك افتح. قال لكم موتور معاود عندو شهر برك. ها ربي يحفظكم ان شاء الله. خريده زينة. زينة الاقواط. الاقواط والاقواط المعلوم ياه، ربي يحفظكم ياه. تحياتنا ناس الاقواط، يلا ناس الاقواط راكم رابحين. نرجعوا للساس وراه تزاير ولا وين هذه؟ عين دفله. ايه. طيب عطاو له 110. السبيقه ما فيهاش حاجة قليله منها. السبيقه فيها ما فيهاش؟ فيها شوية برك عند un six شنو HD؟ un six un six un six HD. افتح ال capot افتح افتح. زينة يا ابني زينة. روح دخل روح. pare-chocs مسبوق هذا. لا ما فيهاش. لا قال لك ما فيهاش. pare-chocs مسبوق. فيها retouche ملي صغيرة في ال capot في الباكيط هذه هذه هنا وريني واش كاين كاع. هذه الباكيط. افتح ال capot، ال capot مسبوق انا معلم. ال pare-chocs مسبوق. انا راني نقول ودي للطولي. اعطيني رقم الهاتف. 05 05 55 55 62 62 85 85 78 78. راها كروسه جديدة. ها شوفوا هنا، شوفوا والله يبارك، كاش تقطار كاش حي ولا ولا ولا. عامين عندي. قال لكم عندها عامين عندي بصح double V. مريقله قدم مريقله. لا كروسه جديدة صح، سيارة صح ما شاء الله. الله انا جاي يا صالوت. ال pare-chocs مسبوق هذا من ضروك. ايه جديدة الله يبارك. سيارة شحال ماشية؟ 380. فيها الشاشة عزيزي المشاهد، فيها الشاشة، فيها كاع الزقايق. sixième vitesse ولا cinquième؟ sixième بالطوا كذا الله يبارك. صح قال لكم الزقايق كل خدامين. اسبق هنا ورا هذه هذيك النقره ثم. هي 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 à part هذه ما كانش. ايه لا زينة الله يبارك. عطوني 110. قال لك عطاو لي 110. وراك واش من جهة راك فيها؟ عين دفله. شحال ماشية قلت لي؟ 380. 380 مليحة مش ماشية. هي matriculation سعيره عند دبله 44. ايه 44. ايه كاينه هذه هاي وينه 85 مليون. صح ورا مول ورا 09. بليده وراك هلقه للناس هذا ورا. هاي الاكسبريس ثاني، كاين الاكسبريس، كاين هذه 17 مليون، 17 مليون ثاني ميكانيك زين زين جهده وجهدها. وهذيك تفرح نسيبتك، وهذه النسيب اي قيمة موطوي. هذه طلعها ولا ما طلعهاش؟ طلعها. هاي هات لي رقم الهاتف قول لي. 0 0771 0771 99 40 28. واش فيها سبيق هذه؟ نمو فيها كاع voie. قال لكم فيها كاع voie. هاي هو السمك شبعطا فيها؟ مازال ما عطاوناش على ربي. هاي قال لكم مازال ما عطاوناش على ربي. هاي عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. وراهم من البليده ولا منين؟ هاي بنيتهم ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا الخريطة اللي عندنا. اصبر كاينه افيو ثاني نروحوا لها منين؟ اصبر روحوا لافيو من هنا. وراه بعد عليها هاك تشوف. ورا مول افيو وراه. سول اخوي لا دخلها. ما كاش وين دخل؟ ذكرنا صور الحبيبي ضرب. ضرب الفيديو جاي تلقى. ورا مول هذا. هات لي الرقم هاتفك، شنو عطاو فيه؟ ما عطاونيش. شحال بيعتها؟ لا شحال البيع؟ حنا رانا كي نطلعوا نعرفوا بالبيع. لا شحال شنو من عاد شاري كيفاه يساومك؟ قال يا ودي طالب كذا، شحال؟ 0 7 06 0 6 99 99 20 20 17 17 67. 67. شحال البيع تاعه؟ قال لكم 85 مليون البيع تاعها. سهل حبيبي الله يحفظك. هيا قال لكم 85 مليون البيع تاعها، عيطوا له وراك ساكن. راه في وسهل، ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.